سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا تحضيره خفيفة ظريفة لاجنحه الدجاج، كما تقدروا ديروا بهم les cuisses تاع الدجاج. شوفوا واش عندي هنا، عندي جناح تاع الدجاج، انا نقسمهم على زوج باش يدخل لهم bien هذاك ال marmelade هذيك و même temps يطيبوا لي بالخف. هاني قسمتهم، درت لهم شوية تاع بصل à peu près نص حبه صغيرة وزوج سنينات ثوم، زوج ورق تاع الرند. هام ليك، شوفوا les épices واش راح ندير لهم. نديرهم شوية بابريكا، انا عندي هنا بابريكا مدخنه، نتوما تقدروا ديروا عكري هكاك normal. Voilà، شوية راس الحانوت، شوية عكري، plutôt العكري هي البابريكا، شوية راس الحانوت، شوية توابل تاع الدجاج وشوية الملح. وهنا عندي شوية كمون، شوية فلفل كحل وراس صغير تاع فلفل دريس. Bon، تقدروا ديروا لها même طوماطيش تاع les boîtes، انا ما حبيتش ندير لها، حبها هكاك غير شوية صفرا برك. هنايا واش نزيدو نديرو البنات؟ شوفوا، نزيدو نديرو لها حوالي واحد نص فنجان تاع الزيت هكا، voilà، واحد 4 مغارف. وهنا عندي تانيت فنجان صغير تاع لاتاي نتاع الماء هكذا. البنات، كيما قلت لكم، تحبوا ديروا لها طوماطيش تاع les boîtes ديروا غير شوية ولا شوية هريسه ولا واش تحب هي. تانيت هنايا البنات صبت خلاص لي في ال frigidaire، comment dire، هذيك واش يقولوا لها، راحت لي والله غير راحت لي، اللي يخدموا بها المايونيز. ها شوفوا، المهم نديروا لها la moutarde، la moutarde، la moutarde. يا يما راني شوية en retard. Bon، مغرف تاع la moutarde ولا عندكم، تخلطوا كلش البنات وديروهم. شوفوا، ديروهم ماذا بيكم في هذاك ال sac اللي يروح، الكيس هذاك اللي يروح لل four باش ما توسخوش كاع المعان هكذا، وديروهم في ال plat ديالكم. Bon البنات، واش راح نقول لكم، خلوهم ماذا بكم واحد النص ساعة حتى لساعة هما في ال marmelade هكذاك ديالهم في الكيس هذيك، ديروها داخل ال plat وديروه في ال four مده الطهي 20 دقيقة وتجبدوهم البنات، يجوكم واحد الاجنحة تاع الدجاج معسلين. صحيتو.